هذا أحد الراشدين، بل ثالثهم عثمان ذو النورين، ذو الحلم والحياء بغير مين، بحر العلوم جامع القرآن، منه استحت ملائك الرحمن. هاجر الهجرتين بأهله فصبر، ومرض زوجه رقية حتى ماتت، ومات عبد الله ابنه منها فصبر. ثم ماتت أم كلثوم، وانقطع بموتها صهره لرسول الله صلى الله عليه وسلم فصبر. حاصره الهمج الرعاع السفلة الأراذل الغوغاء، وتظاهروا وتآمروا وتنابحوا وتضابحوا، وعوت عليه كلابهم، تنبح أحيانا وأحيانا تهر، وتتمطى ساعة وتقدحر. منعوه الشراب من بئر رومة، وهو الذي اشتراها للمسلمين بخير منها في الجنة، وله دلوه فيها مع دلائهم. منعوه من الصلاة في مسجد نبيه، وهو الذي اشترى بقعة من أهلها بخير منها في الجنة وزادها فيه، وهو صابر مصابر يأبى أن يدفع عنه أصحابه، ويقول: لا أكون أول من خلف محمدا صلى الله عليه وسلم في أمته بالسيف. يفتدي الأمة بنفسه، وهو يستحضر بشارة النبي له بالجنة على بلوى تصيبه. ويرى في المنام رسول الله وأبا بكر وعمر يقولون: اصبر فإنك تفطر عندنا القابلة. فأصبح صائما ونشر المصحف بين يديه، ودخل عليه السبئيون المجرمون وقد أجمعوا أمرهم ومكروا مكرهم، وعند الله مكرهم. فقال رضي الله عنه: بيني وبينكم كتاب الله، فأبوا وأعرضوا. صمت الآذان عن ذاك البيان، ضاع في ضوضائهم ذاك الآذان. وأهووا بالسيف على ذي 80، فاتقاه باليمين فقطعت، ووالله إنها لأول كف خطة المفصل المبين. ثم تناولوه بالسيف والمصحف بين يديه ليجري الدم على قول الله: فسيكفيكهم الله ويلقى الله. فغودر مقتولا بغير جريرة، ألا حبذا ذاك القتيل الملحب، قتيل شهيد مؤمن شقيت به نفوس أعاديه، صبور مطيب. ولقي الله، وإنه ليحيي الليل بركعة يجمع فيها القرآن كله. وكان